بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بالخير والمحبة والسرور. نحييكم ضمن تواصل فعاليات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. اليوم يوم الثنايا لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم عبارة عن إقامة 8 أشواط، هذا هو أولها على الهواء مباشرة في هذا النقل الحي وهذا النقل المباشر لوقائع وأحداث مهرجان المؤسس يوم الثنايا للشيوخ. الشوط الأول الرئيسي وجائزة هذا الشوط جائزة عينية قيمة، سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي رصدت للفائز بالمركز الأول، إضافة إلى جوائز نقدية قيمة من المركز الثاني وحتى المركز العاشر. الرموز الذهبية ستكون في الفترة المسائية، والموعد مع انطلاقة فترة المساء في تمام الساعة 1 من ظهر هذا اليوم. نتمنى التوفيق للجميع. اليوم الأحد 8 ديسمبر من عام 2019. نرحب بالمشاهدين الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية، عبر قنوات الدوري والكاس، عبر تلفزيون قطر، موقع الأبرقة لسباقات الهجن في بثه المباشر. نرحب بالمشاهدين الأعزاء في مختلف البقاع وأينما يصلكم هذا البث الحي وهذا النقل المباشر لسباق الثنايا من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة هنا في دولة قطر. مرحبا بالمشاهدين الكرام، تهانينا والناموس لكل الفائزين في الأيام الماضية بالرموز وبالجوائز العينية وبالنقدية. نتمنى لهم مزيدا من التوفيق والتطور في ظل ما تلقى هذه الرياضة العربية الأصيلة، هذه الرياضة العزيزة، في ظل ما تلقى من هذا الدعم السخي والمتواصل والتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. ونشاهد هذه الانطلاقات السلسة، هذه الانطلاقات المميزة بمتابعة إخواني في اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، فلهم منا كل الشكر والتقدير على ما يقومون به من جهود جبارة. أول الأشواط يستعد مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، وتشارك في هذا الشوط نوف لسعادة الشيخ ناصر بن أحمد بن ناصر بن جاسم آل ثاني، تشارك مغيضة لهجن الشحانية، قرطبة، عادات، شخصية، فرقاطة لهجن الشحانية بقيادة محمد بن خالد العطية. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الأعزاء، ينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي، ينطلق شوط النيسان بترول ستيشن بالانتظار للفائزين. مسافات هذا اليوم هي 8 كيلومترات. تشارك في هذا الشوط مغيضة، غرطبة، عادات، شخصية، فرقاطة لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. تشارك نوف لسعادة الشيخ علي بن أحمد بن علي العبد الله الثاني. تشارك الكايدة، الوطن، عسيلة ونوف لهجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران. تشارك أيضا الزبارة وقندهار ومستوى لهجن الشحانية مع جابر بن سالم بن فاران المضمر الشبل. هذه قائمة الأسماء المشاركة، 14 اسم حاضر متواجد في معركة النيسان بترول ستيشن، في معركة الشوط الأول الرئيسي، وفي معركة القبلة اليوم، قبلة الحلال من المضمرين المتواجدين في أشواط الذهب، في أشواط الرموز، مثل ما ذكر الخبراء والإعلاميين والمضمرين وآخرهم المشاغب في تصريحه الأخير لموقع الأبرقة بأن قبلة الحلال في الفترة الصباحية ربما تنعكس على الفترة المسائية. نتمنى التوفيق والناموس والخير لكل المشاركين، ونتجه إلى مقدمة الشوط. فرقاطة على المركز الأول،
على صدارة الشوط لهجن الشحانية. فرقاطة يتابعها في التضمير محمد بن خالد العطية، يقدمها بهذا المستوى الفنان الرنان محمد بن خالد العطية، أحد شبابنا المخضرمين البارزين في هذا العالم، الساحر وفي مجال التضمير أستاذ بل دكتور بن خالد في هذا المجال محمد بن خالد العطية. نتمنى له المزيد من التوفيق في هذا المجال، في هذه الرياضة المحبوبة، في هذه الرياضة المتوارثة، رياضة الآباء والأجداد. المركز الثاني وصلة مغيضة أيضا من هجن الشحانية، يقدمها أيضا المشاغب محمد بن خالد العطية، يقدم اسمين على المركزين، يقدم فرقاطة ويقدم مغيضة على المركز الثاني. ننتقل إلى المركز الثالث. أوه يا سلام يا سلام، يصل الذهبي، يصل العود، يصل الخبير، يصل سالم بن فران، يقدم عسيلة على المركز الثالث لهجن الشحانية، يتابعها أبو جابر أحد المهندسين، أحد مهندسين هذا المجال، مهندس في التضمير سالم بن فران، يتابع عسيلة. ننتقل إلى المركز الرابع ومن تتقدم تصل قرطبة أيضا من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية، من يغزو الصدارة بهذه الثلاث بالثلاثية الخطيرة اليوم. المركز الرابع أو الخامس يصل الشبل مع هجن الشحانية، يصل باسمين مع هجن الشحانية، يقدم لنا مستوى بهذا المستوى الأكثر من رائع، ويقدم الزبارة هجن الشحانية، يتابعها في التضمير الشبل، أحد الشباب البارزين من وضع له موطئ قدم مع هؤلاء العمالقة. جابر بن سالم بن فران أثبت الوجود في هذا المجال، أثبت براعته في هذا المجال، أثبت مستواه ولما لا، وهو يستقل المعلومات من المضمر الذهبي. نتمنى لكم جميعا التوفيق. العودة إلى مقدمة الشوط، نيسان بترول ستيشن يا مضمرين، يا مضمرين، وكذلك الناموس الأغلى من النيسان، الناموس غالي اليوم، وبالتالي بيرتاح المضمر اللي راح ياخذ الشوط اليوم، بيرتاح في أشواط الرموز. القبلة زينة تبشر بالخير حتى هذه اللحظات. المركزين الأول والثاني مع هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. الحوت التهم الصدارة، التهم الصدارة الحوت. الله يوفقك يا أبو خالد، نتمنى لك التوفيق، ولكن دير بالك، أرى بالعين المجردة هنا أسماء قوية خلف مغيضة وكذلك خلف فرقاطة. هناك أسماء قادمة، عسيلة تتقدم وكذلك مستوى والزبارة ومستوى من هجن الشحانية مع المضمر الشبل جابر بن سالم بن فران. عسيلة يقدمها الذهبي سالم بن فران. نقترب من لوحة ال4 كيلومترات. هذا الشوط مرة سريعا هذا الشوط، والثنايا طوة الميدان طي. هجن الشحانية الأدعم يكسو ال7 أو ال8 مراكز الأولى، يكسو ال8 مراكز أو ال7 الأولى، يسيطر عليها على ال7 المراكز المتقدمة الأولى. وسيطرة شحانية مع مضمرين هجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية، سالم بن فران، والمضمر الشبل جابر بن سالم بن فران. ارصد يا مخرجنا العزيز رقم 3، شوف لي قرطبة اللي تتقدم من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. العودة إلى مقدمة الشوط، العودة إلى سيطرة مغيضة وفرقاطة. فرقاطة بن خالد اليوم يبحر في شوط الثنايا في الفترة الصباحية في يوم الجداع. تميز أبو خالد عندما انتزع الشوط الأول الصباحي والعصا في الإبطان. في ذلك اليوم تميز في أشواط الرموز، خذ رمزين ذهبية في الإجداع، واليوم يريد أن ينتزع الرموز اليوم. كذلك المضمر الذهبي يطمح اليوم في انتزاع رموز ذهبية، وهو ما عودنا على انتزاعها. كذلك الشبل. نتمنى لكم التوفيق مضمرين هجن الشحانية ولإخوانكم من المؤسسات الأخرى. عموما ربما الفترة الصباحية تلقي بظلالها على أشواط المساء. هنا جائزة عينية بالانتظار. سويك النيسان بترول ستيشن يلمع والعيون تدمع اليوم. سيطرة شحانية، سيطرة مع المضمر
المشاغب على المركزين الأول والثاني من خلال تقديم مغيضة من هجن الشحانية، ومن خلال تقديم فرقاطة أيضا من هجن الشحانية. المركز الثالث عسيلة من هجن الشحانية مع المضمر الذهبي سالم بن فاران المري يقدم عسيلة على المركز الثالث. المركز الرابع تتواجد فيه الزبارة أيضا من هجن الشحانية مع المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران. نتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع، نتمنى لهم التوفيق. والناموس العودة إلى المركز الخامس اللي وصلت في هذه اللحظات تتقدم مستوى من هجن الشحانية مع المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران. ننتقل ونعود إلى المركز الأول إلى صدارة الشوط، ومن تسيطر على المركز الأول في هذه اللحظات انفردت مغيضة، انفردت بالمركز الأول وبناموس الشوط وبالصدارة. العودة إلى مقدمة الشوط إلى الزبارة اللي على المركز الأول. يا أبو خالد، يا أبو خالد دير لي بالك، ركز لي على انطلاقة الزبارة. الزبارة على المركز الأول. عسيلة بدأت بالضغط في هذه اللحظات، بدأت تضغط على الزبارة. بدأ المضمر الذهبي بتحركاته، بدأ بالانطلاق في هذه اللحظات مع المركز الثاني. ناموس الشوط لمن من هؤلاء العمالقة؟ لمن ناموس هذا الشوط الأول الرئيسي يا مضمرين؟ اللحظات الحاسمة، نقترب من لوحة الكيلو وين عن معرفة الفائزة بناموس الشوط، عن معرفة بطلة هذا الشوط المتوجة اليوم، عن البطلة المتوجة. الله يا سلام، مهرجان المؤسس غير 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 يا مضمرين، ناموس غير، ناموس مهرجان المؤسس غير. وبدأت عسيلة بالتسلل، بدأت بالانطلاق عسيلة، بدأت بالانفراد عسيلة لهجن الشحانية في هذه اللحظات، تسيطر على المركز الأول مع المضمر سالم بن فاران. المضمر الذهبي يقدم عسيلة على هذا الشوط الأول الرئيسي الصباحي، ومضمر عالية يصل مع المركز الثاني. مضمر عالية من قدمها وانتزع النساب بترول ستيشن في الفترة الصباحية في الإجذاع، هذا هو مضمر عالية والشعار عالية مع المركز الثاني مع الزبارة. هل يتكرر المشهد يا أبو خالد؟ هل يتكرر المشهد؟ المركز الثالث تصل وتتقدم الزبارة على المركز الثالث لهجن الشحانية مع المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران، ويصل الشبل أيضا مع مستوى على المركز الرابع. تتقدم مستوى لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس وصلت قرطبة لهجن الشحانية مع محمد بن خالد العطية. العودة إلى الثلاثية بل الخماسية النارية ما بين هذه البكار الثنايا. طارت الثنايا، عسيلة على المركز الأول، عسيلة على صدارة الشوط. ما زال المضمر الذهبي هادئ حتى هذه اللحظات، ما زال الانطلاق تلقائي، كيلو ونصف الكيلو عن خط النهاية. وانطلقت الزبارة، عادت الزبارة مرة أخرى إلى موقعها الصحيح، عادت انتزاع المركز الأول. مستوى قادمة مع المركز الثالث مع المستوى الثالث لهجن الشحانية مع المضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران. وصلت قرطبة، تقدمت قرطبة، تحركت قرطبة لهجن الشحانية مع المشاغب، ولكن نعود إلى عسيلة. عادت عسيلة، عسيلة والزبارة، ومعركة طاحنة على انتزاع النيسان بترول الستيشن، على انتزاع الشوط الأول الرئيسي. تحرك المضمرون، أصدروا الأوامر الصوتية، والكيلومتر الأخير يا أبو خالد، الكيلومتر الأخير يا الذهبي، وصلنا الكيلومتر الأخير. انطلقت عسيلة، تحركت عسيلة، ولكن الزبارة وصلت مستوى بمستواها الثابت. قرطبة مع المركز الرابع لهجن الشحانية، وأيضا تصل في هذه اللحظات نوف، أو تصل في هذه اللحظات الزبارة أو تنطلق مستوى. هذه مستوى مشاهدينا الاعزاء على المركز الاول هجن الشحانيه. المضمر الشبل يقدم مستوى بهذا المستوى الممتاز. الله
وصلت قرطبة، وصلت قرطبة، قرطبة والزبارة، قرطبة ومستوى، قرطبة ومستوى والزبارة، ومستوى والزبارة، ولكن مستوى تفرض مستواها في الشوط الأول، تفرض مستواها. قرطبة تحاول مع المشاغب، ولكن الشبل يقدم مستوى. الله، يا سلام يا سلام. الناموس النيسان بترول الستيشن، الشوط الصباحي. قرطبة مستواها ثابت، ولكن قرطبة تحاول تتقدم في الوقت القاتل. مستوى، يا سلام مستوى. قرطبة مستوى. الشوط النيسان، الشوط الأول الثنايا. ناموس مع مستوى. الشبل هجن الشحانية والمضمر الشبل ينتزع الشوط الأول الرئيسي. تهانينا والناموس على فوز مستوى بعد معركة مع قرطبة. تهانينا لهجن الشحانية ولمؤسسة هجن الشحانية على الفوز بالخمسة المراكز الأولى، وتهانينا نزفها للمضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران، من قدم مستوى بمستواها الراقي بمستواها الممتاز. تنتزع هذا الشوط الأول الرئيسي الصباحي، وتنتزع النيسان بترول ستيشن. تهانينا وناموس يا الشبل على مستوى الرائع والراقي والمذهل في صباح هذا اليوم. تهانينا والناموس نزفها للمضمر الشبل جابر بن سالم بن فاران. هذا هو ملخص الشوط، وفازت بهذا الشوط الأول الرئيسي الصباحي مستوى، اللي تبشرك بالخير الليلة، تبشرك بأن المستوى ممتاز لهجن الشحانية المملوك التابع لها في التضمير، والمشرف عليها المضمر الشبل. نظرا لمستوى في فترة الصباحية، هذه مستوى وتوقيت مميز يا الشبل. 12 دقيقة 20 ثانية 89 جزء من الثانية. تهانينا وناموس هجن الشحانية وللمضمر جابر بن سالم بن فاران. المضمر الشبل المركز الثاني. وصلت قرطبة، ما قصرت، قدمت عرض تشكر عليه يا ابو خالد. قطعت المسافة في 12 دقيقة 21 ثانية 80 جزء من الثانية. قاتلت حتى خط النهاية. تهانينا لهجن الشحانية وللمضمر المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث. وصلت الزبارة اللي جرت الشوط من البداية وقطعت المسافة في 12 دقيقة 26 ثانية 11 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لهجن الشحانية، والتهاني للمشاغب محمد بن خالد العطية. كما نزف التهاني لمؤسسة هجن الشحانية على امتلاك هذه النخبة وهذه الصفوة من الهجن. نتمنى لها مزيدا من التوفيق ومزيدا من النجاحات المتواصلة. تتواصل مشاهدينا الأعزاء أشواطنا الأولى الرئيسية. شوط الثنايا القعدان يستعد للانطلاقة، والجائزة العينية التويوتا لاند كروزر بيك اب بالانتظار. وارحب باخي وزميلي شجاع العتيبي متمنيا له التوفيق في التعليق على هذا الشوط. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا للزميل محمد بن بريك المري، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. أيها الحفل الكريم، أيها المتابعين الكرام أينما كنتم، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية، ميدان الجميع. انطلق على بركة الله وتوفيقه شوطنا الأول للقعدان الثنايا، ومن مسافة 8 كيلومترات. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب. تهانينا والناموس متابعينا الكرام لهجن الشحانية على انتزاع مستوى لأول أشواطنا في هذا الصباح، وللمضمر جابر بن سالم بن فاران المري. متابعينا الأعزاء، انطلق شوطنا الأول للقعدان الثنايا، وانطلقت هذه الأسماء. تقدم مباشرة مع المركز الأول أرس عاف على أول الأسماء، يتقدم بالشعار العنابي، شعار هجن الشحانية،
ومع سالم بن فاران المري الذهبي في التضمير يتقدم مع إسعاف على أول المراكز. المركز الثاني وصل مبدي مع المركز الثاني، يتقدم مبدي. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم مع ثاني الأسماء، يتواصل مع مبدي مع المركز الثاني. والمركز الثالث وصل هنا فراع على ثالث الأسماء. هنا شعار هجن المرخية محمد بن حميد بن راكان الوهيبي يصل على ثالث الأسماء. المركز الرابع رابع الأسماء سعيد يتقدم على رابع الأسماء. هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري شبل المضمرين ياتي ويتواصل مع سعيد على رابع التحديات. المركز الخامس يصل قالط مع المركز الخامس. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب في التضمير من يقدم لنا قالط على خامس الأسماء. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. إسعاف يتقدم إسعاف على أول الأسماء. هجن الشحانية سالم بن فاران المري الذهبي في التضمير، الذهبي في خبرة السنين، في خبرة الرموز، في خبرة الإنجازات الكبيرة. يتواصل سالم بن فاران المري مع هنا من يتقدم إسعاف. المركز الثاني، ثاني الأسماء مبدي مع المركز الثاني. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب في التضمير يصل هنا على ثاني الأسماء. هنا في مركز الوصافة، ولكن شعار هجن المرخية قادم، هجن المرخية قادم. يصل فراع على ثالث الأسماء. هجن المرخية محمد بن حميد بن راكان الوهيبي يصل هنا، يتقدم مع فراع. محمد الوهيبي يتواصل مع فراع مضمرا لفراع هنا بشعار هجن المرخية. من تتواصل هنا بهذه الانطلاقات الكبيرة في أول أشواطنا في هذا الصباح، شوط القعدان الثنايا. ولكن وصل مسعيد مع المركز الرابع، يتقدم بالشعار الأدعم شعار هجن الشحانية. يصل مسعيد مع جابر بن سالم بن جابر بن فاران المري، يصل مع مسعيد شبل المضمرين، يتقدم مع مسعيد. المركز الخامس وصل قالط يا قالط. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه الأسماء الخمسة، هذه الشعارات الخمسة تتقدم هنا في شوطنا الرئيسي، شوط القعدان الثنايا. ولكن لا زال إسعاف مسيطر مع المركز الأول تمام السيطرة وكل السيطرة على أول الأسماء، على أول التحديات. ولكن ثاني الأسماء يصل مبدي يتقدم هنا بشعار هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. مسعيد مع المركز الثالث، ثالث الأسماء يصل مسعيد. هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري يتقدم مع مسعيد. ولكن هنا فراع هجن المرخية محمد بن حميد بن راكان الوهيبي يصل هنا مع فراع على رابع الأسماء. المركز الخامس يتقدم يقلط هنا مع المراكز الخمسة. هجن الشحانية الشعار الأدعم، الشعار الكبير هنا واصل مع قالط، يتحكم بهذا المسار.
يتحكم هذه الاسماء هنا بالشعار، يدعم شعار هجن الشحانية. قالط مع المركز الخامس محمد بن خالد بن عبد الله العطية، يضمر لنا قالط، يقدم لنا قالط المشاغب في التضمير. ولكن اعود مع التغييرات التي طرت وجرت هنا من قبل في هذه اللحظات مسيعيد هجن الشحانية. جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا مسيعيد. هنا الشبل يتواصل مع مسيعيد، ولكن القادم يصل اسعاف هجن الشحانية. سالم بن فاران المري الذابي في التضمير، ولكن قلط الله غير وانطلق مع المركز الاول. انطلق قالط هنا بشعار يجري الشحانية. من يقدم لنا قالط محمد بن خالد بن عبد الله العطية، يتقدم مع قالط المركز الثالث. وصل هنا مبدي مع المركز الثالث هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هنا وصلت الاسماء، وصلت الشعارات. المركز الرابع يصل هنا فراع على رابع الاسماء هجن المرخية محمد بن حميد بن راكان الوهيبي. يلا يا الوهيبي شد الرحال الى المركز الاول، الى الناموس والانتصار. المركز الخامس وصل النادر على خامس الاسماء هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. يصل الشبل هنا بالدعم من قبل النادر. ولكن اعود مع مسيعيد يتقدم مع المركز الاول. المركز الثاني وصل هنا فراع على ثاني الاسماء. فراع هنا بشعار هجن المرخية محمد بن حميد بن راكان الوهيبي. يصل مع المركز الثاني. المركز الثالث قالط مع المركز الثالث هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية، يتقدم مع قالط على ثالث الاسماء. المركز الرابع يصل مبدي على رابع الاسماء هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وصل النادر على خامس الاسماء هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. يقدم لنا النادر 2 كيلومترات ما تبقى عن خط النهاية، ما تبقى عن الشوط الاول، شوط القعدان الثنايا. الله هنا في هذا الصباح يتقدم مسيعيد، يتقدم الشبل هنا يتواصل مع مسيعيد. هنا شعار هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. الشبل يتواصل هنا مع مسيعيد. قالط مع المركز الثاني هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. يقدم لنا قالط على ثاني الاسماء، ولكن هجن المرخية يتقدم فراع على ثاني الاسماء محمد بن حميد بن راكان الوهيبي. 1500 ما تبقى عن خط النهاية، ولكن وصل مخباط هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. يقدم لنا مخباط. هنا المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، ولكن مسيعيد مع المركز الاول. مخباط غير وانطلق مع الصدارة، انطلق مع الريادة هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. مسيعيد يستعيد المركز الاول، يستعيد مركزه. الله يا مسيعيد هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري.
الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير، ولكن وصل فراع، وصل فراع. هجن المرخية، هجن المرخية، هجن المرخية. هل تذهب بالناموس؟ هل تذهب بالناموس؟ يتقدم محمد بن حميد الوهيبي، يتواصل هنا مع فراع. محمد بن حميد براكان الوهيبي، فعلها الوهيبي، فعلها الوهيبي، فعلها الوهيبي. هنا محمد بن حميد براكان الوهيبي يتقدم بشعار هجن المرخية. فراع، فراع، فراع مع المركز الأول، مخباط مع المركز الثاني، ولكن فراع. هجن المرخية، هجن المرخية، هجن المرخية. الشوط الرئيسي، الشوط الأول هنا للقعدان الثنايا في هذا الصباح. يتقدم فراع، يتقدم بشعار هجن المرخية. محمد بن حميد براكان الوهيبي، الوهيبي، الوهيبي. شد الرحال، شد الرحال إلى الناموس والانتصار. الله يا الوهيبي، يقدم لنا فراع. مخباط مع المركز الثاني، مخباط، مخباط. هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. يتقدم المشاغب، يتقدم المشاغب، ولكن فراع، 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 فراع مع الناموس والانتصار. سلام هجن المرخية، سلام، سلام يا فراح، سلام، سلام يا الوهيبي، سلام. تهانينا والناموس لهجن المرخية على انتزاع فراع للمركز الأول. وشوطنا الأول للقعدان الثنايا. من قدم لنا فراع محمد بن حميد براكان الوهيبي، مشكور يا الوهيبي، مشكور. المركز الثاني وصل مخباط هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث وصل مسعيد هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الرابع، المركز الرابع مشرف لسعادة الشيخ خليفة بن ثامر بن محمد آل ثاني. المركز الخامس وصل النادر هجن الشحانية. إذا متابعينا الكرام، تهانينا والناموس لهجن المرخية على انتزاع فراع للمركز الأول هنا في أول أشواطنا في هذا الصباح. شوط القعدان الثنايا يذهب مع فراع هجن المرخية محمد بن حميد براكان الوهيبي. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. التوقيت الزمني 12 دقيقة 49 ثانية 47 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل هنا مخباط هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. من قدم لنا مخباط هنا في ثاني الأسماء 12 دقيقة 51 ثانية 12 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث، المركز الثالث مسعيد هجن الشحانية جابر بن سالم بن جابر بن فاران المري. 13 دقيقة بدون أي ثواني 16 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن المرخية على انتزاع فراع هنا للشوط الأول للقعدان الثنايا. وتهانية للمضمر محمد بن حميد براكان الوهيبي. من قدم لنا فراع في أول أشواطنا في هذا الصباح. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في ثالث أشواط هذا الصباح وانطلاقات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. تتواصل منافسات هذه الأشواط المفتوحة الخاصة بشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة في منافسات سن الثنايا.
على بركة الله انطلاقة ثالث الأشواط، شوط خاص بالإبكار. نتابع البداية ونسير مباشرة مع هذه الأسماء المتواجدة. أتابع الظبي، من تبدأ بالبداية، من تنطلق على الصدارة لهجن الشحانية. يتابع الظبي في التضمير محمد بن خالد العطية، بينما أتابع ثاني الأسماء وصول من العبور، من تتقدم بشعار هجن الشحانية. والمتابعة والتضمير لدى سالم بن فاران المري. وهناك الاسم القادم، أتابع التقدم من مستوى لهجن الشحانية، ويتابعها بالتضمير محمد بن خالد العطية. بيان القادمة مع ثالث المراكز لهجن الشحانية، يتابعها في التضمير جابر بن سالم بن فاران. ورابع الأسماء أتابع وصلة الهدة لسعادة الشيخ ناصر بن علي بن أحمد آل أحمد آل ثاني، إبراهيم بن عبد الله بن إدريس من يتابعها في التضمير. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام لمراكزنا المتقدمة في هذا النداء الأول، ولكن أسماء متواجدة، أسماء حاضرة في منافسات الكبار في انطلاقات هذه الأشواط الصباحية. مشاهدينا الكرام، متابعينا، متابعي قناة الريان الناقلة لمهرجان المؤسس والناقلة لجميع الأحداث الرياضية والتراثية هنا في أرض قطر في منافسات أيضا هذا المهرجان. نتابع التحديات، نتابع أيضا منافسات هذه الأشواط. الكل يحرص على هذا، على الحضور في أيضا في سباقات الهجن في رياضتنا العربية الأصيلة. أبدأ وأعود هناك مع الصدارة والظبي على مقدمة الشوط لهجن الشحانية. تتقدم الظبي باندفاع ممتاز على البداية والصدارة، والمتابعة لدى المشاغب محمد بن خالد العطية، بينما أتابع بيان القادمة مع ثاني المراكز لهجن الشحانية، ويتابع بالتضمير جابر بن سالم بن فاران، بينما أتابع القادمة والواصلة هنا مع ثالث المراكز مستوى لهجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. ورابع المراكز أتابع هناك أيضا القادمة والمتواجدة الهدة تصل أيضا بشعار سعادة الشيخ ناصر بن علي بن أحمد آل أحمد آل ثاني، إبراهيم بن عبد الله بن إدريس في المتابعة والتضمير. وهنا سلاطين قادمة مع خامس المراكز لهجن الشحانية، والمتابعة والتضمير لدى جابر بن سالم بن فاران. ويقدم هناك بروق أيضا قادمة في هذه اللحظات مع هذه الأسماء المتقدمة والمنطلقة في هذا الشوط. نيسان بترول ستيشن في الانتظار للفائز بالمركز الأول، جوائز نقدية قيمة من المركز الثاني حتى المركز العاشر. ولكن الله، نتابع الصدارة، انقضت 3 كيلومترات، وهناك البداية مع الظبي تقود المجموعة، تنطلق بالبداية والصدارة. الظبي لهجن الشحانية هنا في الكادر الأعلى بمتابعة وتضمير المشاغب محمد بن خالد العطية. يقدم الظبي باندفاع ممتاز هناك على البداية والصدارة، بينما أتابع التحرك. وصلت بمستواها الممتاز، تتقدم وتغير إلى ثاني المراكز لهجن الشحانية. والمتابعة والتضمير لدى المشاغب محمد بن خالد العطية. يقدم الظبي بمستوى ممتاز هنا مع هذين الاسمين، بينما أتابع القادمة، التحرك من سلاطين قادمة في هذه اللحظات لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران. وهنا وصلت بروق لهجن الشحانية، يتابعها بالتضمير جابر بن سالم بن فاران. والقادمة طواري هنا تصل لهجن الشحانية،
والتضمير لدى محمد بن خالد العطية، والقادمة تابع شذرة تصل مع هذه اللحظات إلى أسماء قادمة، والمزن هناك بدأت بالاقتراب مشاهدينا الكرام مع انتصاف المسافة. انتصفت المسافة وهناك الظبي ما زالت محافظة على الصدارة، منطلقة بالبداية. الظبي الله على هذا الأداء والانطلاق الممتاز مع الظبي لهجن الشحانية، حاملة هذا الشعار، حاملة للتحدي مع البداية والصدارة. الله المشاغب يتابعها بالتضمير محمد بن خالد العطية، ولكن الخطورة هنا من سلاطين القادمة مع ثاني المراكز لهجن الشحانية. بدأ الشبل أيضا يتقدم مع هذه اللحظات، يقدم سلاطين مع ثاني المراكز، ومستوى هنا مع ثالث الأسماء لهجن الشحانية، والمتابعة والتضمير لدى محمد بن خالد العطية. طواري هنا قادمة، طواري لهجن الشحانية، ويضمر طواري محمد بن خالد العطية القادمة مع رابع المراكز وخامس الأسماء. وصلت بروق لهجن الشحانية، بروق المزن وبروق تتقدم في هذه اللحظات لهجن الشحانية. يتابعهم في التضمير جابر بن سالم بن فاران، وهناك القادمة شذرة لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران. الله الظبي هناك ما زالت على الصدارة، تشكل الخطر، وهي الأقرب لناموس هذا الشوط. الظبي هناك مع البداية، ولكن سلاطين خطيرة القادمة مع ثاني المراكز. الله الظبي لهجن الشحانية، يتابعها بالتضمير محمد بن خالد العطية، والسلاطين لهجن الشحانية بدأت بالاقتراب، بدأت بالتحرك. هنا السلاطين القادمة مع ثاني المراكز لهجن الشحانية، والتضمير لدى جابر بن سالم بن فاران. وهنا مستوى قادمة مع ثالث المراكز لهجن الشحانية، يتابع بالتضمير محمد بن خالد العطية، والمزن قادمة. المزن تصل في هذه اللحظات لهجن الشحانية، يتابع الشبل، يقدم المزن، وهناك تدخل من الجانب الآخر، وتابع القادمة هناك من الجانب الآخر لهجن الشحانية بمتابعة الشبل. جابر بن سالم بن فاران بدأ يقدم هذه الأسماء. وصلت الجازي وهناك وتابع شذرة لهجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران. هناك الأسماء، هناك التحديات القوية. الله الظبي على الصدارة، الظبي تقود الأسماء، تقود أيضا هذه التحديات منذ البداية على الصدارة. الظبي في هذا المسار الأول، وانطلاقة الظبي مع أول المراكز بقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية أعلنت الإقلاع. انطلقت الظبي هناك مع البداية والصدارة، ولكن أتابع سلاطين لهجن الشحانية. هنا بدأت بالاقتراب مع ثاني المراكز، ووصول من المزن القادمة مع ثالث المراكز. مشاهدينا الكرام لهجن الشحانية، يتابع جابر بن سالم بن فاران. هنا شذرة بدأت بالتحرك، بدأت بالانطلاق القادمة في هذه اللحظات، تغير إلى ثاني المراكز. الله بدأت أيضا التحركات، بدأت الأوامر الطفيفة، والظبي هناك ما زالت على الصدارة بدون أي تعليمات، بدون أي أوامر. الظبي على مقدمة الشوط، تنطلق باندفاع ممتاز هناك مع ناموسي هذا الشوط. الظبي شذرة قادمة مع ثاني المراكز. الله شذرة بدأت أيضا بالاقتراب لهجن الشحانية،
الشحانية يتابع الشبل جابر بن سالم بن فاران، ولكن الظبي خلاص الكيلومتر الأخير. الله المشاغب يحافظ على الصدارة، يقدم الظبي مع البداية والصدارة. الله الظبي لهجن الشحانية مع أيضا الحزام الأخضر بدأت بالاقتراب، بدأت بالانتصار في هذه اللحظات، ولكن سلاطين قادمة، سلاطين الله المزن قادمة، سلاطين والمزن تشكل الخطر القادمة في هذه اللحظات. سلاطين قادمة أيضا منطلقة في ثاني المراكز، ولكن الظبي على الصدارة. الظبي الله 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 الله، الظبي غادرت بناموس هذا الشوط، قامت الشوط راس وانهت هذا الشوط راس. نوعيات مميزة، نوعيات فاخرة تحمل لواء هجن الشحانية هنا بقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. يقدم الظبي بناموس هذا الشوط، بهذا الانتصار، بهذا التحدي الكبير. هنا الظبي ولحظة وصولها إلى خط النهاية، والتوقيت في خطر المشاغب، التوقيت يتحطم هنا، يسجل الأفضل مع الظبي. تهانينا وناموس لهجن الشحانية وللمشاغب محمد بن خالد العطية. ثاني المراكز وصلت سلاطين لهجن الشحانية، ثالث المراكز كان الوصول من المزن لهجن الشحانية، رابع المراكز وصلت شذرة لهجن الشحانية، وخامس المراكز وصلت مشاهدينا الكرام مرمريس لهجن الشحانية. هكذا كانت النتيجة. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول الظبي إلى خط النهاية، وصلت بتوقيت 12 دقيقة 17 ثانية 54 جزء من الثانية، التوقيت الأفضل في هذا الصباح مع الظبي. تهانينا وناموس لهجن الشحانية، والثانية للمشاغب محمد بن خالد العطية. ثاني المراكز وصلت سلاطين ب 12 دقيقة 23 ثانية 41 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والثانية للشبل جابر بن سالم بن فاران المزن وصلت ثالثا ب 12 دقيقة 24 ثانية 75 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والتهنئة لجابر بن سالم بن فاران. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق قبل لحظات الشوط الرابع بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية مع مسيرة سن الثنايا ومع مسافة 8 كيلومترات، مع الأشواط المفتوحة لشعارات الشيوخ والسعادة، مع هذه الأسماء القوية الحاضرة الباحثة عن الفوز، الباحثة عن الناموس، الباحثة عن اختطاف سيارة وجائزة هذا الشوط. تويوتا لاند كلوزر بيكاب هي الجائزة المقدمة من اللجنة المنظمة لمن يحظى ويفوز ويختطف أولى المراكز مع مسيرة فئة القعدان الحاضرة والمتواجدة في مسيرة وتحديات هذه الفترة الصباحية. لا يسعنا إلا أن نهني هجن الشحانية ونهني الشبل جابر بن سالم بن فاران، من قدم لنا مستوى في مستواه العالي والرفيع، خاطفة أولى أشواط هذه الفترة الصباحية متوجة مع أيضا شوطنا الرئيسي ليكون حضورها بمستوى عالي ورفيع. وكذلك نهني هجن المرخية والتهنئة لمحمد بن حميد من قدم
يقدم لنا فراع من نازع وخطف شوطنا الأول الرئيسي مع هذه الفترة الصباحية لسن الثنايا القعدان. كذلك نهني هجن الشحانية ونهني المشاكب محمد بن خالد العطية من قدم لنا أيضا مسيرة الظبي مع شوطنا الماضي خاطفة ناموس شوطنا الثالث ومتوجة بأفضل توقيت زمني. لنبدأ مع مسيرة شوطنا المنطلق وشوطنا المندفع لنتابع انطلاقة ممنون على المركز الأول. ممنون المجنون بالانطلاقات بالتحديات، يحمل شعار هجن الشحانية، يتابع بالتضمير محمد بن خالد العطية راعي الظبي. يقدم لنا انطلاقة ممنون على البداية. المركز الثاني التواجد من شعف على المركز الثاني، تعود الملكية لهجن الشحانية. التضمير عند سالم بفاران المري من يقدم انطلاقة شعب على المركز الثاني. المركز الثالث يا سلام، شوف الفارق على الكادر الأسفل ما بين المركزين الأول والثاني وما بين المركز الثالث. في لقطة جميلة في أسفل شاشة قناة الريان نرى ونتابع هذه الانطلاقة من البطلين اللي بدأت تنفرد وتبتعد عن بقية الأسماء. المركز الثالث القدوم من ضاوي إلى الناموس، ضاوي سارح إلى التتويج بتحدياته وانطلاقاته. ضاوي تعود الملكية لهجن الشحانية. التضمير مع محمد بن خالد العطية. والمركز الرابع نتابع نفس الشعار نفس التضمير، يحضر غابش على المركز الرابع، يحضر غابش في أشواطنا الصباحية مع تحديات شعار هجن الشحانية والتضمير عند المشاق محمد بن خالد العطية. وخامسا حامل الرقم 10 يتواجد متعب، تعود ملكية الهجن الشحانية والتضمير مع جابر بن سالم بفاران. شعار مستوى يحضر مع المركز الخامس. ومع ختام ندائنا للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة في مسيرة هذا الشوط لنعود بحضراتكم إلى البداية لنتابع معكم منافسة ثنائية، تحديات وانطلاقات مميزة مع المركز الأول والثاني من قبل ممنون ومن قبل الشعب. شعب وممنون في تحدي جميل، في انطلاق فريد، في اندفاع نحو اختطاف الناموس. مع البداية والمقدمة تعود ملكية ممنون لهجن الشحانية. يتابع المشاكب محمد بن خالد العطية من بدأ بمشاكباته مع منافسات سن الثنايا كما شاهدنا هذه المشاكبات في الأسنان وفي الأشواط الماضية في يوم ما قبل الأمس وما قبل مع تحديات هذا الشعار الأدعم. ليحضر هذا المسمى ممنون مع تحديات هذا الشعار مع المضمر الخطير محمد بن خالد العطية. المركز الثاني نتابع معكم شعف على المركز الثاني يحمل نفس الشعار لكن باختلاف التضمير. سالم بفاران المري الذهبي يقدم لنا تحديات هذا الشعار مع انطلاقة الشعف على المركز الثاني. الذهبي بخبرته وأيضا صولاته وجولاته هذا الشاب يقدم لنا عاشق الذهب انطلاقة شعف مع المركز الثاني. المركز الثالث التواجد مشاهدينا الكرام من قبل ضاوي مع الانطلاق الغاوي يحضر مع المركز الثالث. تعود ملكية ضاوي لهجن الشحانية. يتابع بالتضمير محمد بن خالد العطية من يقدم ضاوي على المركز الثالث ويقدم غابش من بلش بالتحدي على المركز الرابع. تعود الملكية لهجن الشحانية المتابعة مع محمد بن خالد العطية. تابعوا هذه اللقطة المميزة من مقدم الهجن الحاضرة والمتواجدة على أرضية ميدان التحدي بمسيرة وتحديات شعارات الشيوخ والسعادة الحاضرة في مسيرة شوطنا المنطلق بلقطات ولمسات مخرج هذا السباق من خزينة من يلتمس دائما
اللقطات الجميلة والمخزون القوي ليستمتع المتابع والعاشق لهذه الرياضة. المركز الخامس نتابع مشاهدينا الكرام ملفت يا أن بدأ يلفت الأنظار بقدومه، بحضوره، بتواجده، بخطورته وانطلاقة ملفت على المركز الخامس لأول نداء. تعود الملكية للهجة الشحانية والمتابعة مع سالم فاران المري. تابعوا ملفت تسلح على المركز الرابع بطريقة للمنافسة، بطريقة للتحديات، للإثارة مع القوة الحاضرة، القوة المتواجدة على أرضية هذا الميدان. بدأ التغيير، بدأ التغيير، بدأ الانطلاق المثير من قبل الأسماء. ضاوي على المركز الأول، ضاوي إلى الناموس، إلى التتويج، إلى الانطلاق الفريد بتحدياته. ضاوي الهجة الشحانية المتابعة مع محمد بن خالد العطية، من يقدم لنا أيضا قابش على المركز الثاني بنفس الشعار والملكية والتضمير. المركز الثالث هذا هو ملفت، تسلم من المركز الرابع إلى المركز الثالث إلى المركز الثاني ليكون الثنائي الجميل ما بين ضاوي ما بين ملفت الحاضر بتحدياته. تعود الملكية لهجر الشحانية المتابعة مع سالم بن فاران المري مع تحديات المركز الثاني. المركز الثالث يتواجد غابش لهجر الشحانية. المركز الرابع يتقدم متعب لهجر الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران. هذه الاسماء الأربعة الأولى وحامل الرقم 5 بدأ يتقدم بهذه اللحظات مع المركز الخامس. كشاف وصل بتحدياته لأول نداء ليبدأ بانطلاقاته ليستكشف الأمور المقدمة مع مسيرة ومنافسة الأسماء. تعود ملكية الهجة الشحانية والتضمير مع محمد بن خالد العطية، لكن إلى البداية إلى المقدمة نعود. باقي 2000 متر، كيلوين عن اللاند كلوزر بيكاب، عن تويوتا لاند كلوزر بيكاب مع مسيرة الأسماء، مع مسيرة وتحديات الشعارات. ضاوي ما زال مسيطر، ما زال محكم القبضة على البداية وعلى الصدارة، لكن ملفت من الأسماء الخطيرة القوية. ضاوي وملفت ضاوي وملفت. عملية البحث تجري بهذه اللحظات عن اختطاف الناموس. بدأت السرعة تزيد بهذه اللحظات. ملفت غير مجريات الشوط، بدأ يثبت الوجود ملفت مع البداية ومع المركز الأول بشعار هجة الشحانية، لكن عاد ضاوي للمنافسة، عاد ضاوي للتحدي لينطلق نحو المركز الأول. بدأ التحليق من الثنايا القعدان، بدأ الثنائي الجميل من قبل الأسماء الخطيرة والشعار الأدعم الحاضر، شعار هجة الشحانية يقدم لنا هذه الانطلاقات القوية، الانطلاق الثنائي ما بين ملفت ما بين ضاوي وملفت وضاوي، الذهبي والمشاقب، المشاقب والذهبي، مع تحدي جميل، مع تحدي ايضا رائع ما بين هذه الاسماء الحاضرة. بدأت الاسماء تنفرد عن بقية الاسماء لتشكل لنا الانطلاق الجميل مع هذه المسيرة. ضاوي يفتتح مجريات الكيلو متر الخطير، الكيلو الأخير بهذه المسيرة. هجن الشحانية المشاق محمد بن خالد العطية من يرافق تحديات ضاوي. المركز الثاني ملفت لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري مع مسيرة المركز الثاني، لكن إلى البداية إلى المقدمة إلى ضاوي القاوي بتحدياته، الحاضر بانطلاقاته، المنفرد والخاطف للنقطة الثانية لصالح المشاقب. ومع مسيرة المشاقب شاقب المشاقب بتحديات الكبار بمسيرة وتحديات هذا الشعار الحاضر المتواجد بقوة هذه الأسماء التي ترافق بتحدياتها هجن الشحانية. تقدم لنا تحديات ضاوي على المركز الأول والمشاقب. محمد بن خالد العطية يقدم لنا مسيرته بدون أي تعليمات، بدون أي أوامر. عصاته راق دوامنا ذبطانة مغروسة. هذا هو ضاوي، ولحظة القدوم إلى خط النهاية معلن الفوز والناموس. نهني هجة الشحانية
الشحانية، والثاني للمشاغ محمد بن خالد العطية من قدم لنا الظبي وقدم لنا قاوي بمسيرته وتحدياته. الثاني والتبريكات لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من خطف ناموس هذا الشوط وخطف تويوتا لاند كلوزر بكب. الثاني والتبريكات هذا هو ضاوي خاطفا للناموس محققا للمركز الأول. المركز الثاني وصل ملفت لهجن الشحانية. المركز الثالث كان وصول من متعب لهجن الشحانية برفقة الشبل. المركز الرابع كان شوطا قويا بالمنافسة بالتحديات وبالانطلاقات. كان على المركز الرابع كشاف لهجن الشحانية. والمركز الخامس كان الوصول من ممنون لهجن الشحانية. مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء، الأسماء الخمسة الأولى كانت مرافقة للشعار الأدعم مع هجن الشحانية. التوقيت الزمني للحظة وصول ضاوي بدون أي تعليمات 12 دقيقة 27 ثانية 43 جزء من الثانية. الثاني تبريكات لهجن الشحانية والثاني لمحمد بن خالد العطية من قدم لنا ضاوي خاطفا النقطة الثانية في هذه الفترة الصباحية. المركز الثاني كان الوصول من قبل ملفت من كان من أقوى المنافسين في مجريات هذا الشوط 12 دقيقة 40 ثانية 64 جزء من الثانية. ونهني هجن الشحانية والتهنئة لسالم بن فاران المري. المركز الثالث كان الوصول من قبل متعب على المركز الثالث 12 دقيقة 45 ثانية 73 جزء من الثانية. الثالث تبرك على هجن الشحانية والتهنئة لجابر بسالم بن فاران. بدأت مسيرة وتحديات شوطنا الخامس، شوط مليء بالحماس بالقوة، ويرافق بالتعليق مسعود الحريري المري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط الخامس والمخصص للثنايا والمسافة هي 8 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات الأشواط المفتوحة. هنا نتابع في هذه اللحظات المقدمة والصدارة في هذا الشوط، والمتابعة مع أوزلام على مقدمة الشوط، وعلى المركز الأول هنا مع هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يرافق أوزلام في هذا الشوط. بينما النقلة على المركز الثاني نتابع المركز الثاني والوصول في هذه اللحظات مع صاحبة المركز الثاني هناك جود لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يرافق جود في هذه اللحظات مع التغيير اللي جرى وطرى على مقدمة الشوط مع جود. بينما المركز الثالث نتابع هناك أم المواقع لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. والمركز الرابع من الجانب الأيمن شقة لهجن الشحانية ومع الذهبي سالم بن فاران المري في هذه اللحظات الأربع المراكز الأولى. بينما المركز الخامس نتابع هناك سحابة لهجن الشحانية ومع المشاغب محمد بن خالد العطية. شاهدنا هذا الشوط والنداء الأول للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة المندفعة. نتابع وإياكم في هذه اللحظات نتابع هذا الانطلاق هنا مع انطلاقة الشوط ومع الاندفاع، ونعود إلى المقدمة وإلى الصدارة مع جود لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري مع المقدمة ومع المركز الأول. في هذه اللحظات نتابع وإياكم هنا هذا الانطلاق والاندفاع إلى المقدمة دائما وأبدا. نتابع هذا التحدي والمنافسة. هناك جود مع هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يتابع ويرافق جود في هذا الشوط. نتابع هنا هذه الأسماء المنطلقة. بينما المركز الثاني أم المواقع لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري من يرافق أم المواقع على المركز الثاني. المركز الثالث أوزلام على المركز الثالث نتابعها لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. بينما المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات شقة لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع المركز الخامس هذه اللحظات بلشة لهجن الشحانية وبقيادة الشبل
جابر بن سالم بن فاران المري مع بلشه اللي اول ندى لبلشه في هذا الشوط. نتابع وياكم الانطلاقه والاندفاع. هنا نتابع هذه ايضا الابكار الثنايا والمسافة هي 8 كيلومترات. نتابع وإياكم هذا أيضا الأداء والتميز في هذا الشوط. ونعود إلى جود سيدة الموقف. جود سيدة الموقف في هذا الشوط نتابع أدائها وانطلاقتها على مقدمة هذا الشوط. نتابعها ونتابع اندفاع جود اللي في المركز الأول وفي المقدمة هنا بشعار هجن الشحانية ومع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الثاني نتابع هنا في هذه اللحظات اللي على المركز الثاني ام المواقع لهجن الشحانيه ومع الذهبي سالم بن فاران المري. بينما ارى اللي تسللت من الجانب الايمن شقه بدات تغير من مركز الى مركز في هذه اللحظات. تنتقل نقله ممتازه هنا مع هجن الشحانيه ومع الذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الثالث المركز الرابع. نتابع في هذه اللحظات أوزلام على المركز الرابع نتابعها لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية المركز الخامس. وأول ندى لصاحبة المركز الخامس مذيار لهجن المرقاب وأيضا بقيادة سعود بن علي بن حمد المحاربي مع المركز الخامس. في هذه اللحظات مذيار على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى الخمس المراكز المنطلقة المندفعة. نتابع وإياكم في هذه اللحظات الانطلاق والاندفاع ونعود إلى التغيير اللي جرى وطرى هنا مع انتصاف المسافة مع أقبالنا على انتصاف المسافة. نتابع وإياكم هنا اللي تسللت بدورها شقة بدأت تغير في هذه اللحظات وتنتقل نقلة ممتازة إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول إلى التحدي والمنافسة. نتابع شقة لهجن الشحانية هناك في مقدمة الشوط وفي الصدارة. نتابعها بانطلاقتها الجميلة مع المركز الأول مع المقدمة وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري هنا في هذه اللحظات. والليلة أيضا هناك أيضا أشواط الذهب في هذا المساء. سوف نشاهد الشعارات الغنية عن التعريف شعارات أيضا المؤسسات هنا أيضا في هذا المساء. يا سلام مع الاندفاعات وأيضا الشلف والخناجر في هذا المساء. يا سلام. بينما نعود إلى المقدمة والصدارة نتابع هذا الاندفاع من شقة اللي في مقدمة الشوط اللي بالمركز الأول. الله يا شقة اللي في مقدمة الشوط وانطلاقها الجميل. نتابعها بقيادة أبو جابر بقيادة سالم بن جابر بن فاران. هناك أيضا من يقودها في مقدمة الشوط شقة وبشعار هجن الشحانية. هنا نتابعها باندفاعاتها القوية. بينما المركز الثاني جود على المركز الثاني باندفاع جود لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما المركز الثالث أوزلام على المركز الثالث نتابعها لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. بينما أم المواقع على المركز الرابع نتابع أم المواقع أيضا هنا بانطلاقها واندفاعها لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. والمركز الخامس هنا نتابع اللي على المركز الخامس. نتابع في هذه اللحظات مذيار لهجن المرقاب وسعود بن علي بن حمد المحاربي قادم في هذا الشوط مع المركز الخامس. وما خلف الخمس المراكز الأولى أسماء قادمة. هناك أسماء مندفعة هناك تحديات جميلة مع هذا الشوط. ولكن بنعود إلى شقة مع بوابة العبور 3 كيلو مترات الأخيرة 3 كيلومترات. نتابعها في هذه اللحظات اللي أيضا إلى خط النهاية إلى الفوز إلى التحدي إلى المنافسة الشيقة. يا سلام مع هذا الأداء والتميز. نتابع هنا شقة لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري على مقدمة هذا الشوط وعلى المركز الأول على المقدمة. نتابع هذا الانطلاق والاندفاع مع المركز
المركز الاول لهجن الشحانيه والذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الاول مع المقدمه، بينما المركز الثاني جود لهجن الشحانيه والشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما اوزلام على المركز الثالث. نتابع اوزلام لهجن الشحانيه والقياده مع المشاغب محمد بن خالد العطيه. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات ام المواقع لهجن الشحانيه والقياده مع الذهبي سالم بن فاران المري. ايضا وصول اخر من اللي قادمه بلشه هجن الشحانيه والذهبي سالم بن فاران المري قادم هنا في هذه اللحظات بالانطلاق والاندفاع. هناك اسماء تنضم الى المقدمه، مذيار قادمه، مذيار لهجن المرقاب. ايضا وصول اخر من اللي قادمه الغاريه لهجن الشحانيه والشبل جابر بن سالم بن فاران المري قادم مع الغاريه في هذه اللحظات. ايضا اسم اخر ينضم الى المقدمه والى الصداره. نتابع هناك الدوحه لهجن الشحانيه والمشاغب محمد بن خالد العطيه، ولكن بنعود الى الكيلوين المتبقيه شقا على المركز الاول، شقا على المقدمه، على الصداره. يا شقا يا سلام يا شقا، اصمدي يا شقا مع المقدمه والصداره. الفوز مع شقا والمقدمه. هناك في هذه اللحظات منطلقه ومندفعه لهجن الشحانيه والذهبي سالم بن فاران المري، بينما جود بدات بالتحرك في هذه اللحظات. السلام لهجن الشحانيه ومع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. اوزلام تحركت، ايضا اوزلام هنا لهجن الشحانيه والمشاغب محمد بن خالد العطيه من يتابعها، بينما ارى الدوحه قادمه لهجن الشحانيه والمشاغب محمد بن خالد العطيه. المركز الخامس نتابع الغاريه لهجن الشحانيه والذهبي سالم او الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. يا سلام يا سلام، ولكن بنعود الى المقدمه، بنعود الى شقا على المقدمه. ما شاء الله يا شقا، ما شاء الله على هذا الاداء في مقدمه الشوط، منطلقه ومندفعه هنا بأدائها وتميزها في هذه اللحظات. يا سلام يا سلام يا سلام على هذا الأداء هنا في مقدمة الشوط، هنا مع الأداء والتميز. نتابعها عبر شاشة قناة الريان الفضائية. شكرا لمخرجينا، شكرا للجميع على هذا الأداء والتميز الصباحي. نتابع وإياكم في هذه اللحظات المقدمة مع شقا. يا شقا يا سلام يا شقا، بينما أرى القدوم من جود لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. والكيلو المتر الأخير، الكيلو المتر الخطير، الكيلو المتر الخطير. الله يا سلام يا سلام مع 900 متر الأخيرة. نتابع وإياكم، ولكن جود تتسلل في هذه اللحظات إلى المقدمة إلى الصدارة. جود هنا مع هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري، بينما أوزلام قادمة، أوزلام على المركز الثاني مع هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. الدوحة أيضا قادمة، الدوحة قادمة، هناك اسم قادم في هذه اللحظات مع المركز الرابع. هناك السدرية أيضا قادمة لهجن المرخية مع محمد بن حميد براكان بن جيم الوهيبي. وأيضا قدوم من سحابة لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية على المركز الثالث. تغير سحابة، ولكن الله يا سلام يا سلام يا جود. ولكن شوفوا القادمة، شوفوا اللي قادمة أيضا هناك على المركز الثالث. شوفوا سحابة يا سحابة مع المركز الثالث، قادمة بكل قوة، قادمة بكل قوة يا جماعة. ما شاء الله تبارك الله. جود سحابة، جود سحابة، جود سحابة. يا سلام يا سحابة قادمة بكل قوة. سلام هجن الشحانية، سلام والتحية والاحترام هنا أيضا مع هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. تهانينا والناموس على هذا الفوز ساعة الوصول أمام خط النهاية. بينما جود وصلت على المركز الثاني لهجن الشحانية وبقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الثالث أوزلام هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الرابع بلشة لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس
السدرية الهجنة المرخية مع محمد بن حميد بن راكان بن جيم الوهيبي. شاهدنا هذا الشوط وشاهدنا المتعة والإثارة إلى خط النهاية. تابعنا هنا التغيير المفاجئ أمام خط النهاية، وهذه هي أيضا فريدة من نوعها ما شاء الله تبارك الله. توقيتها الزمني 12 دقيقة 36 ثانية و81 جزء من الثانية. تهانينا لأيضا مالك السحابة هجنة الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية، تهنئة له على هذا الناموس. المركز الثاني وصلت جود، توقيتها 12 دقيقة 37 ثانية 45 جزء من الثانية. تهانينا لهجنة الشحانية، والتهاني موصولة للشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما وصلت أوزلام على المركز الثالث، توقيتها 12 دقيقة 39 ثانية 83 جزء من الثانية. تهانينا الهجنة الشحانية، والتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركه من هنا من ميدان الشحانيه ضمن مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتواصل مع انطلاقات سن الثنايا وشعارات اصحاب السمو الشيوخ والسعاده ضمن الاشواط المفتوحه. ينطلق مشاهدينا الاعزاء الشوط السادس الخاص للقعدان، والمسافه هي 8 كيلومترات. نتابع المركز الاول مختال لهجن الشحانيه والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه يقدم لنا مختال على اول المراكز. بينما المركز الثاني نجد هجام لهجن الشحانيه، وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري على ثاني المراكز. بينما المركز الثالث نجد المدعي لسعادة الشيخ خليفة بن ثامر بن محمد بن ثاني آل ثاني، والمضمر خليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك من يتابع المدعي على مستوى المركز الثالث. بينما المركز الرابع نتابع القادم في هذه اللحظات والمنطلق في المركز الرابع عجلان لهجن الشحانية ومتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما خامس المراكز منصف لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية على خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمس الأولى مع انطلاقات هذا اليوم الخاصة لسن الثنايا وتحديات الكبار في هذه المسافة الكبيرة، مسافة 8 كيلومترات، حيث نتابع من خلالها منافسة كبيرة لشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نعود مباشرة إلى هجام اللي غير مباشرة وخطف المركز الأول، يحمل شعار هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري على أول المراكز. بينما المركز الثاني المدعي لسعادة الشيخ خليفة بن ثامر بن محمد بن ثاني آل ثاني، والمضمر خليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك في المتابعة والتضمير. بينما المركز الثالث مختال لهجن الشحانية ومتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما المركز الرابع نجد في هذه اللحظة عجلان بشعار هجن الشحانية ومتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري يحتل المركز الرابع. وخامس المراكز منصف لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى في هذا الانطلاق وفي هذا التحدي، حيث نتابع الصدارة والمقدمة. هجام يهجم على الصدارة، ينطلق بناموس هذا الشوط شعار هجن الشحانية، محتكر المركز الأول والثاني من خلال تقدم هجام والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يقدم هجام. بينما منصف المركز الثاني او مختال مع ثاني المراكز يحمل شعار هجن الشحانية ومتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الثالث المدعي لسعادة الشيخ خليفة بن ثامر بن محمد بن ثاني آل ثاني وخليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك في المتابعة والتضمير. بينما المركز الرابع نتابع القادم
يقدم عجلان اللي يحتل المركز الرابع يحمل شعار هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. وخامس المراكز وخامس التحديات منصف لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام، هذه النتيجة للمراكز الخمسة الأولى، ونترقب دخول جديد على المراكز المتقدمة. هناك أسماء لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة، نترقب دخول جديد على المراكز الأولى. نعود مباشرة، قطعنا 3 كيلومترات من عمر هذا الشوط ويتبقى 5 كيلومترات أخرى، 5 كيلومترات الفاصلة عن ناموس هذا الشوط. نتابع الصدارة مع هجام يحمل شعار هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري على أول المراكز. هذا هو هجام اللي يهجم على الصدارة وينطلق في المركز الأول، بينما المدعي في المركز الثاني لسعادة الشيخ خليفة بن ثامر بن محمد بن ثاني آل ثاني، والمضمر خليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك من يتابعه في عملية التضمير. والمركز الثالث نجد القادم والمنطلق مشاهدينا الاعزاء، القادم بكل قوه هنا عجلان لهجن الشحانيه بمتابعه الشبل جابر بن سالم بن فران المري. ورابع التحديات هذا هو ميهاب لسعاده الشيخ جوعان بن سلطان بن جاسم بن فهد آل ثاني وسعيد بن حمد الزرعي في المتابعه والتضمير. بينما خامس المراكز في اخر نداء في هذا الانطلاق مشاهدي الاعزاء، نتابع القدوم من قبل نشوان لهجن الشحانيه ومتابعه المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. هذه المراكز الخمسه الاولى، هذه المراكز المتقدمه. هناك سيل جارف قادم من المراكز الخلفيه بقدوم اسماء مميزه، ولكن نعود إلى الصدارة، إلى هجام القائد لهذه المسيرة، القائد لهذا الشوط. 4 كيلومترات الشبل جابر بن سالم بن فران المري يتابع هجام يحمل شعار هجن الشحانية على أول المراكز. بينما المركز الثاني ميهاب لسعادة الشيخ جوعان بن سلطان بن جاسم بن فهد آل ثاني وسعيد بن حمد الزرعي. هنا يقدم لنا ميهاب على مستوى المركز الثاني. بينما المركز الثالث الوصول والانطلاق والتحدي. الوصول مشاهدي الاعزاء من الجانب الاخر، نتابع اسم جديد بدا ينضم في هذا الانطلاق الكبير، عجلان لهجن الشحانيه مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. والمدعي ايضا يتسلل مباشره الى 3 المراكز لسعاده الشيخ خليفه بن ثامر بن محمد بن ثاني آل ثاني وخليفه بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك في المتابعه. هنا يقدم انطلاقة المدعي. وخامس المراكز نشوان مشاهدي الاعزاء بدا ينتشي الى المراكز الخمسه الاولى من خلال هذا الاداء الكبير لهجن الشحانيه بمتابعه المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. هذه المراكز الخمسه الاولى. يا من يتابع قناه الريان الفضائيه، نتابع تحديات هذا اليوم في هذه الأجواء الغائمة. هنا مشاهدي الأعزاء في ميدان الشحانية، ميدان التحديات التي سوف نشهد بإذن الله تعالى في المساء مع انطلاقات الرموز وتحديات شعارات هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نعود مباشرة مشاهدي الأعزاء، نعود إلى هجام ومع بوابة العبور 3 كيلومترات عن خط نهاية، وهجام على الصدارة. هجام يريد أن يسجل نقطة مميزة في مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. ينطلق هجام على الصدارة، هجام لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. ولكن القادم المدعي مشاهدي الأعزاء يدعي وينطلق في المركز الثاني لسعادة الشيخ خليفة بن ثامر بن محمد بن ثاني آل ثاني وخليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك. ولكن المركز الثالث
القادم نشوان لهجن الشحانية. ورابع التحديات نتابع الوصول. إرسال بدأ ينضم مشاهدينا الكرام لأول إذاعة له في هذا الشوط. إرسال لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. وخامس المراكز عجلان لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. ولكن نعود إلى هجام، ما شاء الله تبارك الرحمن، هجم إلى الناموس، هجم هجام مشاهدي الأعزاء إلى الفوز والانتصار. هجام ينطلق، بدأ يباعد المسافة، بدأ يصنع الفارق المستحيل ما بينه وما بين المراكز الأخرى. هجام مع الصدارة مع لائحة 2 كيلومترات 2 كيلومترات يا مضمرين يا متابعين هذه الرياضة. نتابع هجام المنطلق في المركز الأول، المنطلق في صدارة هذا الشوط. شعار هجن الشحانية على البداية، على الانطلاق الأول مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. ولكن المدعي لسعادة الشيخ خليفة بن ثامر بن محمد بن ثاني آل ثاني القادم مع ثاني المراكز خليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك في التضمير والمتابعة. بينما المركز الثالث أرى القدوم من قبل نشوان يحمل شعار هجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ورابع التحديات إرسال مشاهدي الأعزاء لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فران المري. والباز قادم بكل قوة، القادم بتحدياته، القادم بصولاته بجولاته. الباز لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. ولكن نعود إلى هجام. حتشاف هجام هناك على البداية ينطلق مشاهدي الأعزاء بهذا الحضور المميز، ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الرقص الجميل لدى هجام على الصدارة. هجام مشاهدي الأعزاء على المقدمة لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. يبدو لي مشاهدي الأعزاء أن الناموس مع هجام حتى هذه اللحظة، إلا هناك أسماء قادمة. الشبل جابر بن سالم بن فران المري مع هجام على البداية مع الكيلو المتر الأخير. الله الله الله، هجام مع البداية، العصا في الإبطان. ولكن المدعي بدأ يدعي قواه، بدأ ينطلق مشاهدي الأعزاء مع ثاني المراكز لسعادة الشيخ خليفة بن ثامر بن محمد بن ثاني آل ثاني وخليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك. من يتابع المدعي القادم بكل قوة مشاهدي الأعزاء. ولكن الحزام الأخضر والمنصة الرئيسية نتابع هذا التحدي. هجام مع البداية بدون أي أوامر ولا تعليمات، ما يحتاج الشبل هنا مشاهدي الأعزاء. هجام مع البداية، هجام مع الناموس. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على هذا التألق المميز في هذا الصباح الجميل. الشبل جابر بن سالم بن فران المري يتابع هجام في هذا الانطلاق الكبير وفي هذا الحضور المميز لدى هجام. تهانينا والناموس لجماهير ومحبين هذا الشعار الأدعم، شعار هجن الشحانية على فوز هجام بالمركز الأول. والتهنئة للشبل جابر بن سالم بن فران المري. لحظات الوصول مع المنصة الرئيسية وخط النهاية. هجام ينتزع المركز الأول ويحقق هذا الناموس. تهانينا وألف مبروك على هذا الإنجاز المستحق. تهانينا والناموس لهجن الشحانية بدون أي أوامر ولا تعليمات. المركز الثاني الباز لهجن الشحانية. المركز الثالث المدعي لسعادة الشيخ خليفة بن ثامر بن محمد بن ثاني آل ثاني. المركز الرابع كان الوصول من قبل عجلان لهجن الشحانية. وخامس المراكز جاء فيه نشوان لهجن الشحانية. إذا متابعينا الكرام هذه المراكز الخمسة الأولى. تابعنا شوط مميز مع انطلاقات هذا الصباح الجميل لشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. حضر في هذا الشوط هجام. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهنئة للشبل جابر بن سالم بن فران المري بدون أي أوامر ولا تعليمات. العصا في الابطان. هذا هو الجام يصل إلى خط النهاية يحقق توقيت مميز 12 دقيقة 49 ثانية و5 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس للشبل جابر بن سالم بن فران المري. بينما المركز الثاني حل فيه مشاهدينا الكرام عجلان
حل فيها الباز لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. 12 دقيقة 53 ثانية و26 جزء من الثاني. تهانينا وناموس. المركز الثالث حل فيه مشاهدينا الاعزاء المدعي لسعادة الشيخ خليفة بن ثامر بن محمد بن ثاني آل ثاني وخليفة بن عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك، من تابع في عملية التضمير، والتوقيت الزمن 12 دقيقة 57 ثانية و89 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، انطلق على بركة الله وتوفيق شوطنا السابع في هذه الفترة الصباحية في تحديات سن الثنايا وانطلاقات هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة على أرضية ميدان الشحانية ضمن انطلاقة مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. يسير هذا الشوط في تحدي ومنافسة جديدة مع هذه الشعارات وفي هذه الأجواء الاستثنائية المميزة على ميدان الشحانية لسباقات الهجن. نبدأ مباشرة بالتعرف على الخمسة المراكز المتقدمة في هذا الشوط، وبداية مع المركز الأول. هذا شوط يخص البكار ومع عنيدة في مقدمة الشوط تحمل لشعار هجن الشحانية ويضمنها الشبل جابر بن سالم بن فران المري الذي يقدم لنا تحديات عنيدة على مقدمة هذا الشوط. تلتها على المركز الثاني قوافي من خذ الثاني المراكز من هجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يقدم لنا ثاني المراكز مع انطلاقة واندفاعة قوافي. ننتقل إلى المركز الثالث أو تابع في ثالث المراكز في هذه اللحظات انطلاق وتحدي جميل من قبل بروق اللي خذت المركز الثاني من هجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يتابع تحديات بروق على المركز الثالث، ولكن تدخلت انسجام في هذه اللحظات من هجن الشحانية. وصل الذهبي سالم بن فران المري يقدم لنا تحديات ثالث المراكز، بينما نتابع المركز الخامس والأسماء القادمة. هذا هو المربع الذهبي هنا مشاهدينا الأعزاء في مقدمة الشوط. نتابع من خلال هذه اللقطات الجميلة وهذه لحظة المرور هناك مع هذه العدسات المميزة اللي تتابع هذه الانطلاقات على ميدان الشحانية. ناخذ المركز الخامس. خامس المراكز وصلت هجن الشقب في هذه اللحظات مع تقدم مزعلة في هذه اللحظات بمتابعة سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري الذي يقدم مزعلة في هذا الشوط في هذه الانطلاقة وفي هذا المسار الجميل. هذه الخمس المراكز المتقدمة في هذا النداء الأول مع مسيرتنا الصباحية مع 8 كيلو مترات الحاضرة ومع هذه الانطلاقات مع سن الثنايا. نتابع هذا الشوط في تحدي ومنافسة ولا أجمل على أرضية الميدان. وخلف المراكز الخمسة الأولى تابع هذه الأسماء القادمة والشعارات الواصلة مع الكادر السفلي نتابعها في هذا الشوط. هذه نتيجتنا المبدئية مشاهدينا الكرام في أول أمتارنا مع رحلة 8 كيلومترات. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول والصدارة. قوافي في مقدمة الشوط. قوافي في المركز الأول منطلقة هناك بالشعار الأدعم الكبير شعار هجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يقدم لنا قوافي في قمة ومسار هذا الشوط، بينما الملاحقة تأتي من عنيدة على مستوى المركز الثاني في انطلاقة هذا الشوط من هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري الذي أيضا يقدم عنيدة في هذا الشوط ويسير بتحديات عنيدة في هذا المسار الجميل. الذهبي وصل مع تحدياته من خلال انطلاقة انسجام في المركز الثالث في هذا الشوط من هجن الشحانية ويضمنها الذهبي سالم بن فران المري الذي يتابع تحديات وانطلاقة انسجام في المركز الثالث. نتابع المركز الرابع. شوف الثلاث المراكز في هذه التشكيلة المميزة في مقدمة الشوط. مثلث الناموس هنا مثلث الانطلاق الجميل
في مقدمة هذا المسار نتابعه من خلال هذه الانطلاقة. نتابع المركز الرابع، رابع المراكز هجن الشقب بدأت أيضا تتقدم في هذا الشوط مع مزعلة. وصلت في هذا المسار من هجن الشقب سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري الذي يقدم لنا مزعلة في المركز الرابع. وصل البطل بن جبران مع مزعلة في هذا الشوط تحمل لشعار هجن الشقب وتتواجد بقوة في هذا الشوط. المركز الخامس، خامس المراكز، وصول من الهورية اللي بدأت تتقدم في أول إذاعة لها في هذا الشوط من هجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يقدم الهورية في هذه اللحظات مع المركز الخامس. هذه الخمس المراكز مشاهدينا الأعزاء وأسماء قادمة نتابعها في هذه اللحظات. هناك ريناد وأسماء غيرها قادمة في هذا الشوط، وتحدي من دواليب والأسماء واصلة. التحديات قادمة من الأسماء أيضا الحاضرة والمشاركة في هذا الشوط. تابع هذه اللقطات الجميلة مع الكادر السفلي بمتابعة مخرجنا بن خزينة. هذه نتيجتنا مشاهدين الكرام متابعين الأفاضل ما شاء الله تبارك الرحمن. أجواء ولا أجمل على ميدان الشحانية، منافسات مع تحديات هجن أصحاب السمو الشيوخي والسعادة ضمن تحديات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع مع حضراتكم هذا التحدي الكبير مع انطلاقات هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نعود مباشرة يا بن خزينة إلى مقدمة الشوط. تابع اللقطات الجميلة من قناة الريان. تابع بن خزينة في إبداعاته يظهر لنا هذه الساحة الرياضية المميزة على مدى 8 كيلومترات في عمق الميدان، وهذا القدوم الجميل لهذه الأصايل المنطلقة على أرضية الميدان. تابع هذا المنظر وتابع هذه الأسماء القادمة، وتابع هناك ساحة 8 كيلومترات وخف الأصايل والانطلاقة التي تحمل لنا مشاهدينا الأعزاء هذا التحدي الكبير مع سن الثنايا. نتابع هنا هذه الانطلاقة الجميلة وميدان الشحانية هنا مشاهدينا الأعزاء، ميدان التحدي الذي يرحب أيضا بجميع الضيوف ما شاء الله تبارك الرحمن. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول. وين البداية؟ المقدمة والتحدي الأول قوافي من هجن الشحانية لا زالت متقدمة في هذا الشوط، لا زالت هي من تقود هذه الأسماء بمتابعة مشاهدينا الأعزاء. محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يتواجد مع البداية الأولى مع قوافي من يقود هذا الاسم في مقدمة الشوط، بينما على المركز الثاني ثاني المراكز تابع هجن الشقب من تتقدم رويدا اللي أيضا تصل إلى مقدمة الشوط وإلى قمة الهرم. هذه مزعلة مشاهدينا الأعزاء اللي بدأت تسير هناك وتحسن من موقعها، تصل إلى ثاني المراكز في هذه اللحظة سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري الذي يتابع لنا تحركات مزعلة على المركز الثاني. بينما في ثالث المراكز تواجد من عنيدة على المركز الثالث من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري الذي يقدم لنا انطلاقة وتحديات عنيدة على المركز الثاني. أما على المركز الثالث، أما في رابع المركز الرابع دواليب من هجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. وفي خامس المركز الخامس تابع التواجد من الهورية من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يتقدم مع الهورية على المركز الخامس. هذه النتيجة مع الخمس المراكز، هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء، ولا زالت الأمور هادية حتى هذه اللحظات. لا زال الجميع متحفظ هنا مع هذه الانطلاقة، إلا أن أجواء الكيلومتر الأخير تحمل لنا انطلاق وتحمل لنا إثارة وتحدي كبير على أرضية الميدان. هجن الشقب تغير مباشرة إلى مقدمة الشوط. مزعلة يا مزعلة من غيرت مباشرة إلى مقدمة الشوط، اقتحمت إلى الصدارة مباشرة من هجن الشقب. تتواجد في هذا الشوط بمتابعة سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري الذي بدأ يقدم لنا مزعلة في هذه اللحظات مع تحديات البداية مع لوحة 2 كيلومترات. بينما في ثاني المراكز قوافي من تراجعت وخذت المركز الثاني من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله
العطية الذي يقدم لنا قوافي على المركز الثاني، ولكن شوف التحرك الجميل في هذه اللحظات مع انطلاقة عنيدة في المركز الثالث. ولكن هناك الهورية التي بدأت تسرع في هذه اللحظات، بدأت تنطلق مشاهدينا الأعزاء من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله. العطية انضمت في المركز الرابع في هذه اللحظات. وصل الذهبي سالم بن فاران. المري بدأ يشعل نار المنافسة من خلال تقدم طواري. وفي المركز الخامس ريناد في خامس المراكز لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد الثاني. محسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج. وصل الفراج هناك في تحديات ريناد. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء، ولكن عوده الى هجن الشقب، الى المقدمه، الى مزعله يا مزعله في مقدمه الشوط. انطلاق كبير مشاهدينا الاعزاء نتابعه مع هذه اللحظات. اشتعلت المنافسه، بدات السرعه، بدا الانطلاق، بدا التحدي، بدا التعليمات الطفيفه هنا مشاهدينا الاعزاء في اقترابنا من اجواء الكيلومتر الاخير، في اقترابنا هنا مشاهدينا الاعزاء من بوابه الكيلومتر الاخير. لحظه الانطلاق، لحظه التعليمات واصدار الاوامر. ما شاء الله، بدأت التعليمات، بدأت الإثارة. هيجن الشقب تنطلق مشاهدينا الأعزاء. أسرعت مزعلة نحو الناموس، نحو الانتصار، نحو الفوز يا بن جبران. تابع بدقة مسار الشوط، الأسماء قادمة، الخطر واصل من عنيدة في المركز الثاني. هيجن الشحانية، الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وفي ثالث المراكز تقدم من الهورية. وعلى المركز الرابع انطلاق من دواليب. هذه الأسماء المتقدمة في هذا الشوط، ولكن هجن الشقب هي الأقرب حتى هذه اللحظات من الناموس، هي الأقرب من الانتصار يا بن جبران. حافظ على مركز الصدارة. موقعنا مع اللحظات الأخيرة، مع الأمتار الذهبية، مع أمتار الناموس، أمتار الانتصار، التحديات الأخيرة على أرضية الميدان. ومزعلة في المقدمة تبغي تهدي هذا الناموس إلى مؤسسة هجن الشقب، منطلقة بالمركز الأول. يلا يا البطل مع تحديات البداية. فارق جميل يؤمن الموقف مع تحديات مزعلة مع الناموس والانتصار. وهذا هو المرور الجميل من أمام المقصورة الرئيسية. سلام لهجن الشقب، سلام يا مزعلة، سلام. وشكرا لسالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري الذي قدم مزعلة في هذا الشوط. المركز الثاني وصلت الهورية من هجن الشحانية مع المشاغب. وفي ثالث المراكز وصول من دواليب من هجن الشحانية بقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الرابع كان الوصول من عنيدة من هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وفي خامس المركز الخامس قوافي من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ملخص شوطنا الماضي واللقطات الجميلة والبطيئة بمتابعة بن خزينة. ناخذ التوقيت الزمني. قطعت مسافة 8 كيلومترات. مزعلة في 12 دقيقة 34 ثانية بدون أجزاء من الثواني. تهانينا لهجن الشقب وتهريم وصوله لسالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري على فوز مزعلة بالمركز الأول في تحديات شوطنا السابع، بينما المركز الثاني من وصلت الهورية وتوقيتها 12 دقيقة 39 ثانية. جزئين من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية وتهنيم وصوله للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية من وصلت في ثالث المراكز دواليب، وتوقيت دواليب هو 12 دقيقة 41 ثانية 55 جزء من الثاني. تهانينا لهجن الشحانية وللذهبي سالم بن فاران المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام من هنا من أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة. يتجدد بنا اللقاء في هذه الفترة الصباحية المميزة التي تحمل لنا انطلاقات سن الثنايا وهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. شوطنا الثامن، ختام هذه الأشواط الصباحية المميزة يسير بحفظ من الله تعالى
ورعاية سائلين المولى عز وجل التوفيق والسداد والنجاح للجميع المشاركين في هذا الشوط. نسير مع هذه الأسماء مباشرة مع البداية مع المركز الأول من تأتينا هنا منحاف وهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران من يقدم لنا منحاف مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. المركز الثاني وصول وقدوم من شوق لهجن الشحانية وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، بينما المركز الثالث وصول وقدوم في هذه اللحظات من قبل اللي واصله مع المركز الثالث عنيدة شعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني مع المركز الثالث والمركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل مضنى من تصل مع المركز الرابع في هذا الانطلاق المميز لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وقدوم من ريم لهجن الشقب وبمتابعة البطل سالم بن جابر بن محسن بن جبران مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل الحاضرة بتحدياتها الرائعة في مسار شوط الختام. ولكن مشاهدينا الكرام نعود والعود أحمد نحو المركز الأول وصدارة هذا الشوط ولقطات قناة الريان الفضائية، اللقطات المميزة التي عودتنا عليها أيضا عدسات قناة الريان الفضائية التي ترصد أيضا كل صغيرة وكبيرة هنا في أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لتظهر صورة جمالية مميزة من خلالها هي أيضا يستمتع المشاهد الكريم بهذه المناظر المميزة من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. شكرا للمخرجين على هذه اللقطات المميزة والجميلة من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الذي يحتضنه هذا الميدان العريق ميدان الشحانية ميدان التحدي ويستقطب أيضا مشاركين من شتى دول مجلس التعاون الخليجي. نعود مع الصدارة مع المركز الأول مع اللي غيرت وانتقلت انتقالة مباشرة هناك مع المركز الأول عنيدة مع البداية بشعارها المميز والجميل والرائع شعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني من يقدم لنا تحديات المميزة مع عنيدة مع المركز الأول. المركز الثاني وصول وتقدم من منحاف لهجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري من يتابع الشبل ويراقب تحركات منحاف مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم من شوق مع المركز الثالث أيضا لهجن الشحانية وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الرابع تتقدم هنا مضنى مع المركز الرابع في هذا الانطلاق المميز والجميل لهجن الشحانية وبمتابعة سالم بن فاران المري. والمركز الخامس المركز الخامس مشاهدينا الكرام وصول وتقدم من ريم لهجن الشقب وبمتابعة سالم بن جابر بن محسن بن جبران من يتابع أيضا ويراقب أيضا تحديات ريم مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى، خمسة أسماء منفردة عن بقية المراكز، ولكن عطنا مخرجنا لقطة هناك على الأسماء الحاضرة خلف الخمسة المراكز الأولى المنطلقة في هذا المسار المميز والجميل كما تشاهدون هنا على الكادر السفلي من قناة الريان الفضائية. شكرا يا ابن خزينة على هذه اللقطات المميزة والجميلة هنا في هذه اللحظات. هكذا هي الأسماء إذن الحاضرة والمنطلقة على مسار 8 كيلومترات. هذه هي المسافة أيضا مشاهدينا الكرام التي خصصت هنا لسن الكبار وسن الثنايا في هذا الانطلاق المميز والجميل والأجواء الجميلة هنا أيضا المصاحبة هنا في أرضية ميدان الشحانية ميدان التحدي. نعود مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط عنيدة مع البداية التي هناك لا تزال سيدة الموقف وقائدة لهذا الشوط في هذا الانطلاق الرائع والجميل بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني تتقدم منحاف مع ثاني التحديات لهجن الشحانية ومتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري الحاضر هنا مع المركز الثاني مقدما لنا انطلاقة منحاف. المركز الثالث وصول وتقدم من مضنى لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الثالث. المركز الرابع تتقدم هنا ريم تتسلل ريم إلى المركز
المركز الرابع لهجن الشقب ويضمرها سالم بن جابر بن محسن بن جبران الجربوعي، يتقدم بتحدياته البطل مقدما لنا انطلاقة ريم مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول من شوق هجن الشحانية وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري، من يتابع أيضا الذهبي. تحديات هنا شوق مع المركز الرابع أو الخامس في هذا الانطلاق المميز والجميل، وتابع اسم جديد بدأ يتقدم شيئا فشيئا في هذا الانطلاق. ووصلت سلام لهجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، من يقدم لنا سلام لتلحق بركب الصدارة هنا في هذا المسار المميز والجميل. هكذا إذا الأسماء الحاضرة. تابعوا أيضا هذه اللقطة المميزة من قناة الريان الفضائية التي ترصد تحركات الأصايل من الجهة الأمامية. يا سلام، لقطة ولا أروع مشاهدينا متابعين الكرام. هي قناة الريان الفضائية أيضا تقدم هذه اللقطات المميزة والجميلة كعادتها أيضا هنا في نقلها أيضا الحي والمباشر لرياضة الآباء والأجداد هنا في ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. وها هي إذا مشاهدينا الكرام عنيدة تمر هناك مع الصدارة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط لتكون قائدة في هذا المسار المميز والجميل، قائدة لهذه الأسماء الحاضرة في هذا الانطلاق المميز والجميل. إذا البداية مع عنيدة بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني، من يقدم لنا عنيدة بتحدياتها المميزة والصدارة مع المركز الأول. المركز الثاني تتقدم من حافل هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الثالث وصلت سلام بتحدياتها المميزة والجميلة في هذا الانطلاق الرائع لهجن الشحانية، وأيضا يضمرها أيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، يقدم لنا سلام مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وقدوم مع المركز الرابع مضنى لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري. والمركز الخامس وصول وتقدم من ريم لهجن الشقب بمتابعة البطل سالم بن جابر بن محسن بن جبران مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا المسار المميز والجميل والرائع. وتابع أسماء بدأت أيضا مشاهدينا الكرام بالاقتراب من الخمسة الأسماء الأولى الحاضرة بتحدياتها المميزة والجميلة، ولكن عودة مع عنيدة مع صدارة، عنيدة مع المركز الأول لا تزال سيدة الموقف في هذا المسار المميز والجميل والرائع. مشاهدينا متابعينا الكرام، إذا عنيدة وشعارها المميز والجميل شعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني، من يقدم لنا عنيدة مع المركز الأول. لكن هنا سلام بدأت بالضغط على المركز الأول على صدارة هذا الشوط. يا سلام، تابعت تسللت سلام لتنتزع المركز الأول في هذا الانطلاق المميز والجميل بالشعار ندعم الكبير شعار هجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الثالث تتقدم هنا من حاف لهجن الشحانية ويضمرها جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الرابع اللي وصلت في هذا الانطلاق تقدمت في هذا المسار هنا تتقدم مشاهدينا الكرام ريم لهجن الشقب وبمتابعة سالم بن جابر بن محسن بن جبران، بينما يتابع هنا الوصول والقدوم من مضرة لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الخامس خامس المراكز وصلت قرار لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. تقدمت قرار في هذا المسار المميز. يا سلام، وصل المشاغب، وصل يقدم لنا أنطاكيا هجن الشحانية، تقدم لنا أيضا هذا الاسم الجميل والرائع في هذا الحضور المميز. يصل المشاغب أيضا محمد بن خالد العطية مقدمة لنا هذا الاسم. لكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. البداية مع سلام مع المركز الأول لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران، من يقدم لنا سلام بتحدياتها المميزة والجميلة. المركز الثاني عنيدة شعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني، من يقدم لنا عنيدة مع المركز الثاني. المركز الثالث تتقدم هنا ريم بشعار هجن الشقب وبمتابعة سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري، بينما يتابع الوصول والتقدم. وصلت أنطاكيا لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الخامس
خامس التحديات، وصلت قرار لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، لكن العودة مع البداية مع هجن الشقب تطمع بنقطة ثانية في صباح هذا اليوم. يا سلام يا سلام يا سلام، كما قدمت لنا في الشوط الماضي مزعلة تقدم لنا ريم في هذا المسار المميز، والبطل سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري يقدم لنا هذا أيضا الاسم الكبير والمميز. الله يا سلام، أجواء الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، ولكن أنطاكيا هجن الشحانية والمشاغب يضغط على الصدارة في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. يا سلام يا سلام، ريم وأنطاكيا في موقع واحد. يا سلام، تابع هذا مشاهدينا الكرام هذا المشهد الجميل، ولكن تسللت ريم مع هجن الشقب تتقدم في هذا المسار المميز والجميل والرائع. سالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري البطل يقدم لنا تحدياته المميزة مع ريم مع الصدارة، بينما أنطاكيا تحاول المحاولات الأخيرة لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية، ولكن ريم مع البداية، ريم مع المركز الأول. هجن الشقب تقدم لنا ريم بتحدياتها المميزة والجميلة. سلام ريم، سلام هجن الشقب، سلام مشكور يا البطل سالم بن جابر بن محسن بن جبران من قدم لنا ريم في هذا الانطلاق والنقطة الثانية في هذا الصباح. سلام هجن الشقب، سلام البطل، سلام مشكور على هذا الأداء المميز والجميل، وسلمت يمينك على هذا الأداء الرائع والجميل. المركز الثاني وصلت أنطاكيا لهجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث مشاهدينا الكرام وصلت سلام لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الرابع تقدمت هنا أيضا قرار لهجن الشحانية وبمتابعة أيضا جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس وصول من عنيدة لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل عشاق الأصالة والتراث محبين رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة، تابعنا شوط الختام وحضر شعار هجن الشقب ليكون بطلا في هذا الشوط مع ريم. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار، ومشكور يا البطل سالم بن جابر بن محسن بن جبران من قدم لنا ريم في هذا الانطلاق المميز. 12 دقيقة 38 ثانية 37 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشقب والتهاني لسالم بن جابر بن محسن بن جبران من قاد هذا الشعار. المركز الثاني وصلت أنطاكيا وتوقيتها الزمني 12 دقيقة 39 ثانية 79 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهاني أيضا للمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصلت سلام مع المركز الثالث وتوقيتها الزمني مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل لحظة وصولها إلى خط النهاية مع المركز الثالث 12 دقيقة 53 ثانية 38 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهاني للشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هكذا مشاهدينا الكرام وصلنا لختام هذه الفترة الصباحية المميزة. نذكر بصاحبة الشوط الأول الرئيسي حضرت مستوى لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري لتخطف أول الأشواط الصباحية مع الشوط الأول الرئيسي للثنايا الإبكار لهجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. تهاني والناموس لهجن الشحانية والتهاني للشبل جابر بن سالم بن فاران، بينما حضر مع الشوط الأول الرئيسي فراع لهجن المرخية وبمتابعة محمد بن حميد براكان الوهيبي. شكرا على هذا أيضا التقديم المميز. تهاني والناموس هجن المرخية على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما نذكر بصاحبة التوقيت الأفضل والأميز في صباح هذا اليوم هي الضبي صاحبة الشوط الثالث لهجن الشحانية مع المضمر المشاغب محمد بن خالد العطية. توقيتها الزمني 12 دقيقة 17 ثانية 54 جزء من الثانية. تهاني والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. إذا مشاهدينا الكرام وصلنا للختام هذه الفترة الصباحية المميزة، على أمل اللقاء بكم في الفترة المسائية. إذن على الفترة المسائية مشاهدينا الكرام مع أشواط أيضا الجوائز الرموز الذهبية في هذا المساء. تقبلوا تحياتي وتحيات طاقم العمل الفني والمخرج محمد بن حمد بن خزينة ومحمد بن مخيد بن خزينة وأيضا المنتج عبد الله الخوار. إذا مشاهدينا الكرام وعبد الله القحطاني. إذا نترككم بحفظ من الله تعالى.